The dance into the wind. It's a fun game for all ages. Take a banana to seat and you could be the next big top game. هذه هي Winterland لندن اللي خلوه بهايد بارك كورنر. Empty spaces. Sit down on the seat. هاي اليوم تصوير 31 2023 شهر 12، الساعة تقريبا 7:30، 8، يعني آخر كم ساعة من سنة 2023. بهذا التوقيت تصوير الفيديو بالإمارات وبالشرق الأوسط دخلوا بالسنة الجديدة، لكن احنا بعدنا. هاي تعتبر من أكبر ال Winterland بالعالم أو بأوروبا وأحدث الألعاب بيها، وأسعارها يعني احنا نشوفها جيدة وجدا خطرة بيها، مو خطرة إنه هاي بس تخوف، هي أمينة 100%. شوف هسه هاي بسيطة. خلينا بس شوف هذيك الثانية، هذيك صعدت بيها تخوف، يا يابا ذيك نار نار. تقريبا اغلى واحدة 11 pound. هذيك نزلت، ها مال اولاد او اطفال، هاي ايضا ومال كبار. مال كبار صدق تخليك تعيط، هاي انت تلعب تربح. Okay. Over 6 feet 7. طبعا هاي بالعاده هي حديقه park يقعدون بها الناس، بس دائما بشهر نوفمبر الى السنه الجديده يخلون هاي الارضيات وينصبون هذني. الدخله ال ticket 5 pound بال online، لكن الساعة 6 يمكن يخلص ال ticket. هاي خاطرة ركبت بيها والله قوية. الساعة 6 يخلص ال ticket، فتشتريه من الناس اللي يبيعوه قدام الباب تقريبا 20 pound. انا اشتريته ب 20 pound والله، لانه خلص، وقفت بال line خلص، قلت هاي اخر يوم، كنت مشغول وما قدرت اجيب الايام العادية. وهاي سبحان الله السنة اللي راحت اخر يوم من سنة 2023 هنا كنت، وهاي اخر يوم من سنة 22 كنت هنا، واخر يوم من سنة 2023. كل سنة اخر يوم اجيبها هنا، بعدها اروح اشوف وين يوم ساعة بيج بن اروح احتفل او باي مكان ثاني. لا لا انا ذيك ركبت فيها قبل. هاي كلها العاب تلعب بيها، موجود اكل الخليج ما شاء الله خير من الله، يعرفون يفتهمون يجون لندن، هي احلى شيء لندن باوروبا. بس شوي الجو بارد اليوم، هواء ومطر وهواء بارد. اعتقد هذا بار يمكن، I think so, yes maybe yes، دافي. طبعا هنا شم ريحة الاكل والحلويات بكثرة. هذا ايضا مطعم، هذا خال ريحة كريد افنتوس، حلوة والله بالجو البارد. هاي سكة الموت ركبتها لها كلش حلوة، تخوف والله دوختني. نزلت اروح يمنى وجه يسرى، قوية مو تقول شوي، لا لا قوية قوية. هي هاي اغلى وحدة سكة الموت 11 pound، اما الباقات على 10 9 8 على حسب. هاي الثانية مال اصغار، هاي شوفوها نزلت، هسه نزلت. هاي ب10 كلش حلو، بس تخليك تعيط تعيط، مو تبكي تبكي، لا تعيط يعني تصرخ. هاي هنا يلعبون تربح دبدوب. هاي تخوف، هاي العام ركبت بيها السنة اللي راحت التوب، بعد شوف شلون تفتر، شوف شلون تفتر. خلينا نقرب، شوف شلون تفتر. مو تخوف، تخوف وعالية. هاي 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 هاي، بس مشكلة كثافة ناس مو طبيعية. انا ايش اشوف، زرت مدن اوروبية مثل لندن ما شفت. الناس يعني تجي لندن بالشتاء اكثر من الصيف. هاي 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 تخوف، شوفوا هاي قوية. هاي هو Winterland. والله برد برد برد، الايد تجمد. هذا بيع كستنة. اي والله، والله ولا اكلتها هاي السنة الكستنة. خلينا نوقف بالله نجيب لنا كستنة. والله اعتقد هذا ال line، yes. ما شاء الله كثافة ناس. هاي باقي كم سنة كل هالناس راح كم سنة. شوف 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 شلون تصعد، شوف ايش قد عالية، شوفها. wow، اصعد فوق، بس كارثة يا اخي كارثة. خلينا ناخذ كستنة والله. wow، بقول تخوف عالية. شوف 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 المسافة، شوف شوف المسافة. يو، خلينا ناخذ كستنة 5 pound اعتقد هذا. اي والله خلينا ناكل على المشتهى، انا ما لي زمان ما ماكل. هاي اكثر وحدة تخوف. ان شاء الله كثافة ناس ما شاء الله. شوف كثرة الناس كلها على هذا. يلا عد تعاي، هي احلى شيء من تجي هنا بالاخير. شوف جت على الصفرة. خليني اطلع عيني، انا دخت. انزعج من كثرة الناس. شوف هاي كلها ينتظرون. اعتقد مدتها دقيقة ونص بالزايد. هاي تخوف، شوفها على شيء هاي. اخي تخوف، مو شوي شوي تخوف، تخوف يعني عالية. هو من تركب تتندم، تشعر بالندم وتقول ليش انا صعدت. والله تقول لا قاعد بالبيت احسن لي، ايش جابني وصعدت. يا اخي امشوا امشوا راح ما على وجهكم. شوف شوف شوف، هاي عملاقة عملاقة. هو أول ما تصعد تدفع فلوس، بعدين تنتظر وتصعد تشعر بالندم، ليش صعدت؟ ايش جابني صعدت؟ ما أعتقد ربحت، خسرت. I think so. هذا ربحان. We got three big winners, all day long on this one. Anyone can play, anyone can win. We got iPhone, iPhone, Beats Pro, Nintendo, or brand new. هاي منها تشتري ticket. One ring over top is all you need. الوحدة 1 pound، تشتري 20 20 pound على حسب، وحدة ب9 وحدة ب10. هذا ما اعرف شو اسمه، منقذ هذا. شوف شوف، هاي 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 مرة ركبتها السنة اللي راحت، أول مرة ركبتها يا رباه. بس شوف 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 الخطورة. Just focus focus focus. تنزل بسرعة قوية. هاي شنو منه؟ خلنا نطلع، أنا اختنقت. خلاص، يكفي يكفي. Save your wings for giant prices. Side, side, side. شوفوا منها كلش حلوة. خلونا نطلع، راح شفنا مكان ثاني منا الخروج، خلينا نطلع منا احسن. يكفي خالي، تونسنا. الكستن اللي اكلتها تعبانه، يعني حلو بس كلها وسخ. هذا crêpe au Nutella، على قولة الفرنسيين crêpe au Nutella. ما اريد حلا، لا لا، امشي بس، امشوا لا توقفون بنص الطريق. هاي الحلويات، يا حلويات. كنا هنا نهاية الفيديو، شكرا لكم اذا شفتوا الفيديو بالاخير.